دكتور شو أسوي؟ عم يطلع لي بقع بنية، حمراء، موف، خضراء، whatever بالجسم من دون سبب، لا ضربت بحيط، لا ضربت بكرسي، لا ضربت بخزانة، ما ضربت بشي، عم يطلع لي هيدي البقع. شو بدنا نعمل؟ وين نروح؟ أنا حقلكم وين تروح. البقع هيدي اللي عم تطلع بالجسم من دون سبب إلها أسباب، ما في شي بهالدنيا إلا بسبب. أول الأسباب ممكن تكون وراثية. الأسباب الوراثية إن شاء الله ما فيها خوف، وإلها بعض الشغلات اللي ممكن نسويها وننهي من هذا الموضوع. تاني شغلة ممكن تكون نقص فيتامينات مثل فيتامين C وفيتامين K. ثالث شيء ممكن تكون تقدم بالعمر، لأنه من أسباب التقدم بالعمر بصير في رقرقة للعظم وبتتفتح البشرة، فممكن تبين لنا أو تكون أكثر واضحة أنه بتصير يطلع بعض البقع، وكثير موجودة عند كبار السن. ممكن تكون اللي هي عم ناخذ بعض مضادات التخثر اللي ممكن تسبب كمان هذه البقع، وأكيد بعد ما الانتهاء من قصة تناول الأدوية أو بعض المسكنات اللا استرودية اللي هي ممكن غير الكورتيزون ممكن تسبب هذه المشكلة. وعند الانتهاء من تناول هذه المضادات أو هذه المسكنات أو هذه الأدوية ممكن أنه تروح هذه العلامة. أما إذا كانت هذه العلامات عم تطلع بكذا مكان وبوقت كتير قريب، فأنا بفضل أنه بوقتها أنه نحن نستشير طبيب مختص حتى نشوف شو السبب، وإذا عرفنا السبب بطل العجب. يعطيكم العافية.